المتابع الاكثر تبيع العجل في العالم. ترى عارفوا شكون بيع العجل؟ راه خرج على تيك توك، خرج على حياته. بسبب ايش؟ بسبب فيديو. Perra madre, a mí me pela la verga el Mencho. Yo lo digo fuera en cámaras o aquí, cabrón. Así que a mí me pela la madre el Mencho. الدراري كاملين شفتوا شنو طرا في المكسيك في الاخر. كاملين سمعتوا ال plan ديال El Mencho، اكبر تاجر مخدرات واخطر شخص في العالم. كثرة الاجرام اللي كان تيديروا، المخدرات اللي دخل الامريكان، عطات عليه 50 مليون دولار باش اللي يعطيهم شي معلومات عليه. اي واحد كان تيعايرو كان تيصفي عليه، كان تيدير القتل، التجارة في البشر، اي حاجة ديال الاجرام كان تيدير هاد El Mencho هذا. حتى لواحد النهار واحد TikToker تيدير فيديوهات، اش غايدير؟ واحد المتابع، قلت لكم اكبر مبيع عجل، قال لي بغيتك تعاير El Mencho، El Mencho sorry، El Mencho sorry. هادشي ماشي انا اللي غنديرها، هادشي هي اللي في غيدير. في الاخر لاح فيديو، قال لي El Mencho وتعالى دير معنا زوين شويه، ولكن من الحزام من التحت. قال لي تعالى ضرب لنا شي لعيبه. بقى تيعايرو وتيسبو، غنشدك، غندير لك، غنفعل لك. اول لوح الفيديو. علاش؟ حيت المتابع قال لي كنتحداك تعاير El Mencho. مزيان حتى مزيان. مع لاح الفيديو او يدير boom داك الفيديو، كلشي تصدم. ويلي، شكون هذا اللي دار هاد القضية هذا؟ واش هذا عضو في عصابات؟ شي واحد مكالي عليه، ما كاينش في البلاصة اللي فيها El Mencho شي حاجة ماشي تلهيه. قال لك خونا عنده شي كال على زعما الزعامه كامله. فيديو انتشر في تويتر وفي اليوتيوب وفي تيك توك، فرقع هذاك الفيديو، كلشي تي partager. تشوفوا هذا اش كيدير، تا راسخ بحياته هذا TikToker. شاف القضية حماضه ديال بصح، حيت يلا صفا هو كان El Mencho كان يلا صفا واحد ال YouTuber مكسيكي كان مشهور عندهم تما، عطية الطاسه، وفي الاخر هو فرق عليه راسو بسبب فيديو كان سكر وعايرو. حتى لهنا مزيان. الفيديو مع دار boom، TikToker يجبر ليه القضية حامضه او يخرج بفيديو. Disculpa lo que dije, no estaba bien, no estaba consciente de lo que estaba diciendo. Estaba mal. Ese día amanecí bien pendejo. No me di las consecuencias, me dejé llevar por los seguidores y pido disculpas, se te quiere. اسمح لي، راه كنت ماشي في الوعي ديالي. صافي، بقى تيرغب فيا هكا ولاح الفيديو. مورا بسيمانه TikToker اش غيدير؟ غيمسح الفيديوهات كاملين والحساب ديالو غيولي خاص. القضية فيها ان المتابعين هنا ما عرفوش ال plan شنو طرا ليه. واش مشى عنده El Mencho هدو باش مسح الفيديوهات وسمح ليه، يا اما خونا صفاوها ليه. هادشي اللي طرا من تما لدابا وغبر ليه الاثار، ولكن قال لك 100% راه صفاها ليه بسبب داك المعيور اللي قال ليه. الدراري قربنا نوصلوا ل1000، وصلونا ل1000 باذن الله. تهلاو.